تحكي لي على 500 بستنة و60 سكاب وتقول لي شوي. بس نتوغل لك شوي يا سيدي، نسمي لك الشركات اللي في البرمة. فعلا شركات الام هم ست شركات: السيتاب، الوينستار، السيتاب البرمة، الوينستار شوش، السودابس، العريش المخربة، الوان في الواحة، ليني. ونتوغلوا شوي نلقوا حق النوارة، الحقل العملاق، الحقل اللي يخدم في الخفاء. الطريق هذه باش نسميها طريقة سرية. ال pipeline 365 كيلومتر، نحن تو على خط التماس فوق ال pipeline. نزيد ان تحية ان نزيد نقدم لوزيرة الصناعة، سي شركة ال OMV، خاصة سي حمدي البحريني وعلي التراس والموجودين اللي في ال lac غادي. نسمي لكم الجمهور الكريم في تطاوين والشعب التونسي، الابيار يسموا فيهم ببناتهم: درة، ندى، بدرة، أماني. أماني، أماني واحد، اثنين، صفاء، وردة، سي حمدي البحريني. نوارة. نوارة. وقت اللي تقول لي، وقت اللي ال OMV تتكلم، المزمر يخدم في 5 ملايين، quinze ب quinze يخدم سكرتير في ال OMV ولا في l'ENI في ال lac تاخذ في 12 مليون، 12 مليون. وقت تقول لي انت 500، تطاوين تحت بحيرة من النفط، نفط وغاز، نفط وغاز. 60 عام تطاوين منهوبه، لا سبيطارات، لا منتزهات، لا طرقات، لا مصحات، لا حتى شيء. المرة اللي فاتت عملنا 90 مليار ندخل تطاوين، وينهم 90 مليار؟ شنو 30 مليار؟ وقت تقول لي 30 مليار، محمد حسن سوهاتران يعمل فيهم déménagement نوارة قابس. ونزيد نضيف لك ونزيد نخرجكم الخنار. بوشماوي، بوشماوي من اكبر السراق، السارق على الكره الارضيه. داير كامبا في قصر غيلان، وكامبا في خشم مريم، وكامبا في الصوير، وكامبا في خراب السوق، وكامبا في نواره، وينهب في ثروات البلاد وينهب في ثروات الشعب، وفي الاخر يبعثهم يقول لهم برا روحوا. تطاوين أراضي الرخلاء، وحقنا بحول الله باش بنجيبوه، باش بنجيبوه حقنا باش جايبينه. تقول لي 10 كيلومتر ماتوس، لا يا سيدي الكريم، 10 كيلومتر ماتوس يعبدوها التطاوينيه. شبيك فيق؟ نحب.